بسم الله الرحمن الرحيم نادي عليا مزهر العجائب تجده عونا لك في النبائب كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله يا الله يا الله وبنبوتك يا محمد يا محمد يا محمد وبولايتك يا علي يا علي يا علي أدركني يا علي. بسم الله الرحمن الرحيم نادي عليا مزهر العجائب تجده عونا لك في النبائب كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله يا الله يا الله وبنبوتك يا محمد يا محمد يا محمد وبولايتك يا علي يا علي يا علي أدركني يا علي. بسم الله الرحمن الرحيم نادي عليا مزهر العجائب تجده عونا لك في النبائب كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله يا الله يا الله وبنبوتك يا محمد يا محمد يا محمد وبولايتك يا علي يا علي يا علي أدركني يا علي.